فيديو النهارده هيتكلم عن افضل الافلام الانيميشن اللي قدرت تتفوق على افلام ديزني، وحبينا نرشح لكم الافلام دي لانها ما خدتش حقها. ما تنساش تعمل لنا سبسكرايب لقناه موفي ستوري وتكتب لنا في كومنت ايه اكتر فيلم عجبك فيهم. فيلم 9. فيلمنا النهارده بيبدا بشخص غريب وهو بيصنع دميه من القماش، وبيبدا الشخص ده يتكلم ويحكي قصته من البدايه، وبيقول ان بعد ما العالم اهتم بالتكنولوجيا بداوا انهم يتطوروا في الروبوتات علشان يستخدموها في تسهيل حياتهم، ولكن بعدها كل حاجه بتتغير وبتبدا الروبوتات تعتمد على نفسها، وده كان السبب في بداية حرب مهولة بين البشر والروبوتات. وفي الوقت ده ظهرت نماذج جديدة من صنع البشر، وده علشان تستمر الحياة على كوكب الأرض، ولكن للأسف بتكون هي دي البداية لنهاية العالم. وبيكمل بعدها الشخص ده كلامه وبيقول إن هو المخترع اللي ساهم في ظهور الروبوتات دي، وإنه كمان هو اللي صنع النماذج الجديدة علشان يكونوا هم السكان المستقبليين للكوكب، وإنه بكده بيحاول يصلح كل اللي هو عمله زمان. وفعلا بيخلص المخترع النموذج الجديد وبيسميه 9، وده لأن الأسماء الجديدة هتكون عبارة عن أرقام مش حروف. ولما بينهي المخترع من صنع 9 بيحطه على جهاز الطاقة علشان يبدأ يشحنه، وبعد فترة طويلة بنشوف 9 وهو بيقع من على جهاز الطاقة، واللي بيبان عليه إنه مش فاهم هو مين وبيتكون من إيه. ولما بيشوف جهاز الطاقة بياخده وبيحاول يفهم هو بيتكون من إيه، وبيبدأ 9 يدور في المكان الغريب اللي هو فيه عن أي حاجة تفهمه، ولكنه بعدها بيتفاجئ بوجود شخص ميت واقع على الأرض. ولما بيشوف 9 الأوراق اللي حواليه بيفهم إن هو ده الشخص اللي اخترعه. ولما بيجي بعدها يبص من الشباك بيتصدم لما بيشوف المدينة كلها وهي متدمرة، وبيفهم انه عايش في نهاية العالم. وفجأة بيشوف 9 مجموعة من النماذج اللي شبهه وهم ماشيين في الشارع، ولما بيحاول انه ينادي عليهم علشان ياخدوه معاهم بيتفاجئ ان صوته ما بيطلعش، فبيقرر 9 انه ينزل يلحقهم بنفسه. وفعلا بيجري 9 وبياخد جهاز الطاقة معاه وبينزل بسرعة علشان يلحقهم، ولكنه لما بيوصل للمكان اللي هم موجودين فيه ما بيلاقوهمش، وبيفضل 9 يدور عليهم وسط الدمار. وفجأة بيحس 9 بحركة غريبة في المكان وان في حد بيقرب منه، ولما بيشوف ضوء غريب جاي ناحيته بيجري 9 بسرعة علشان يستخبى، وبياخد مسمار من على الارض وبيستعد علشان يهاجمه. واول ما بيظهر الشخص ده بيضربه 9 وبيوقعه على الارض، وساعتها بيتفاجئ 9 لما بيلاقي نموذج شبهه بالظبط، وبيبدا النموذج ده يتكلم مع 9 وبيعرفه بنفسه وبيقول له ان اسمه 2، وبيحاول يفهمه ان هو صديق مش عدو، فبيساعده 9 وبيقومه من على الارض. ووقتها بيفضل 2 يتفحصه وبيقول له ان المعدن اللي هو مصنوع منه خامته كويسه جدا. وفي الوقت ده بيتفاجئ 2 ان 9 مش عارف يتكلم، وبيفهم انه عنده مشكله في جهاز الصوت بتاعه، فبيفتح 2 جسم 9 وبيحاول يشوف حل لمشكلته، وبيروح يجيب له قطعه غيار معدنيه صغيره وبيركبها له. وبالفعل بيبدا 9 يتكلم وبيكون فرحان جدا ان صوته رجع يشتغل من تاني. ولما بيشوف 2 جهاز الطاقه اللي موجود مع 9 بيستغرب جدا من شكله، وفجاه بيسمعوا هما الاتنين صوت غريب بيقرب منهم، فبيجري 9 بسرعه وبيروح يستخبى في صندوق متهالك. اما 2 فبيمسك السلاح بتاعه وبيستعد علشان يحارب الشخص اللي بيقرب منهم. وفجاه بيظهر وحش عملاق من ورا 2 اللي بيكون عباره عن روبوت شكله غريب ومرعب جدا، واللي بيبدا يهاجم 2 بكل عنف وبيضربه وبيوقعه بعيد. وبيرجع بعدها الوحش يمسكه من تاني وبيكون عاوز يخلص عليه، ولكن 2 ما بيستسلمش وبيبدا يحاربه بكل قوته، فبيهاجمه الوحش وبيضربه وبيوقعه على الارض من تاني. وساعتها بيقع جهاز الطاقه من 2، فبياخده الوحش وبيفضل يتفحصه باستغراب. وفجاه بيسمع الوحش صوت 9 خارج من الصندوق وبيروح يشوف ايه اللي موجود جواه، فبيستخبى 9 بسرعه علشان الوحش ما يشوفهوش، وبيفضل الوحش يدور في الصندوق علشان يطلع اللي موجود جواه. وساعتها بينادي 2 على الوحش علشان يشتت انتباهه عن 9، وفعلا بيقرب الوحش من 2 وبياخده معاه، وبيرجع تاني للصندوق وبيفضل يفتش فيه، واللي لما بيلاقيه فاضي بيخبطه وبيرميه بعيد. ومن الناحيه التانيه بنشوف 9 اللي بيكون قدر انه يهرب من الصندوق وبيستخبى في مكان تاني. وفي الوقت ده بيتراجع الوحش وبياخد 2 معاه جهاز الطاقه وبيمشي، وبالرغم من الرعب اللي بيكون 9 فيه الا انه بيقرر يكمل طريقه. وفي الوقت ده بنكتشف ان في حد كان بيراقب المكان كله، وبيشوف 9 وهو ماشي لوحده وبيبان عليه انه مرهق جدا. وفجاه بيقع 9 على الارض وبيفقد الوعي، وبعد فتره بيفوق 9 وبيتخض لما بيلاقي نموذج غريب واقف قدامه، وبيكون 9 فاكر انه بيحاول يموته، فبيقوم بسرعه وبيضرب النموذج ده وبيبعده عنه، ولكنه بيتفاجئ لما بيلاقي نفسه مش قادر يتحرك وبيقع بسرعه على الارض. وساعتها بيطمنه النموذج ده وبيقوله انه خلاص عالجه وان دلوقتي هيقدر يحرك دراعه بشكل طبيعي. وبيبدا النموذج ده يعرفه بنفسه وبيقول له ان اسمه 5، وان صديقه 2 لو كان هنا كان هيعالجه افضل منه، ولكنه مش عارف هو اختفى فين. فبيرد عليه 9 وبيقول له ان 2 كان موجود معاه من شويه، فبيفرح 5 جدا وبيساله عن مكانه. ولكن فجاه بيدخل عليهم قائد النماذج واللي بيكون شكله عنيف جدا، وبيبدا القائد يزعق ل5 وبيساله عن النموذج الجديد ده، فبيقول له 5 ان هو لقاه واقع على الطريق. فبيتضايق القائد جدا وبيبدا يتخانق مع 5، وبيقول ان هو حذره اكتر من مره من انه يخرج للشارع، ولكنه في كل مره ما بيسمعش كلامه، وانه في يوم هيعمل مشكله وهيجيب لهم الوحش لحد عندهم، ووقتها هيكتشف المخبأ بتاعهم وهيدمرهم كلهم. فبيقاطعهم 9 وبيقول لهم ان الوحش ده هو اللي خطف 2 ولكنه كان لسه عايش وما ماتش، وانهم ممكن يلحقوه قبل ما يأذيه.
ولكن وقتها بيقطعوا القائد وبيقول له ان طالما الوحش اخده فهو يعتبر ميت بالنسبه لهم، وانهم مش هيروحوا ينقذوه ولا هيسمحوا لاي حد يطلع من هنا. وفجاه بيدخل عليهم نموذج شبههم ولكنه بيكون اضخم بكتير، واللي بنعرف ان اسمه 8، وبيبان عليه ان شكله مرعب ومخيف جدا، وبنفهم ان 8 هو مساعد القائد والمسؤول عن تنفيذ القوانين. وساعتها بيقول القائد ل8 ان الضيف الجديد محتاج يتعرف على قوانين المكان، فبيترعب 9 جدا من طريقه 8، وساعتها بياخدهم القائد كلهم علشان يعرفهم على قوانين المكان. وفي الطريق بيستغرب 9 جدا من شكل المكان اللي بيكون عباره عن مخبأ ضخم جدا. وفي الوقت ده بيروح 5 وبيسأل 9 اذا كان متأكد ان 2 لسه عايش، وقبل ما يرد 9 عليه بيمنعهم 8 من الكلام مع بعض. وفعلا بيفضلوا كلهم ماشيين وبيركبوا الاسانسير لحد ما بيوصلوا للدور الاخير، وهناك بيبدأ القائد يحكي لهم حكايتهم من البدايه، وبيقول لهم ان هم اول ما اتصنعوا لقوا نفسهم في عالم غريب وحواليهم الحرب والدمار في كل مكان، وان الحرب دي كانت بين البشر والروبوتات، وانها استمرت لفتره طويله باستخدام الاسلحه المميته. ولما فهم القائد ان الحرب دي هتكون سبب في نهايه العالم بدأ انه يحمي كل النماذج علشان ما يموتوش كلهم. وفعلا بيستخبى القائد هو وكل النماذج تحت خوذه كبيره، ولكن للاسف اتصاب 5 وخسر واحده من عيونه. وبيكمل القائد وبيقول انه قاد كل النماذج لحد ما وصلوا للمخبأ اللي هم فيه حاليا، وان الحرب بعدها انتهت وما تفضلش منها غير الوحش اللي بيطاردهم لحد دلوقتي. وبيعرفهم ان الوحش ده بيهاجم اي نموذج يشوفه، فبيسالوا 9 عن تكوين الوحش وانه ليه بيهاجمهم، ولكن وقتها بيقول للقائد ان الاسئله دي ملهاش لازمه وانهم لازم يستخبوا منه وخلاص، وده لانهم فقدوا نماذج كتير جدا منهم، وانهم لازم يحترسوا ويخلوا بالهم من نفسهم. وبيروح القائد وبيرسم علامه على 2، وده لانه بقى من ضمن المفقودين. فبيتضايق 9 وبيقول له ان 2 لسه عايش وانهم ممكن ينقذوه، فبيتعصب القائد وبيزعق له وبيقول له ان 2 هو اللي اختار مصيره وخرج للشارع، وانهم مش هينقذوه لانه لازم يتحمل ثمن غلطته. وبيطلب القائد من 5 انه يروح يكمل شغله على برج المراقبه، وانه كمان ياخد 9 علشان يشتغل معاه. وفي الوقت ده بنشوف نموذج جديد اسمه 6، واللي بيكون قاعد في ركن لوحده وبيفضل يرسم رسومات غريبه ومش مفهومه، وبيضم الرسمه الجديده لمجموعه الرسومات بتاعته وبيعلقها على الحيط اللي بتكون مليانه هي كمان برسومات مشابهه. وبنروح بعدها ل5 و9 بعد ما بيطلعوا على برج المراقبه، وهناك بيقول 5 ل9 ان جهاز المراقبه ده كان 2 هو اللي مخترعه قبل ما يختفي، فبيقول له 9 انهم لازم يحاولوا يلحقوه علشان ينقذوه قبل ما يتأذي، ولكن 5 بيرد عليه وبيقول له انهم مش هيعرفوا ينقذوه، وده لانهم اصلا ما يعرفوش مكانه. ولما بيبص 9 من جهاز المراقبه بيشوف المكان اللي كان الوحش ماشي في اتجاهه، وبيصرخ 9 وبيقول ل5 ان اكيد الوحش اخد طول المكان ده، فبيخاف 5 وبيقول له انهم مستحيل يقربوا منه. وساعتها بيفضل 9 يشجع 5 وبيقول له انهم لازم يروحوا ينقذوا صديقهم وما يسمعوش كلام القائد ده، وان 2 لو كان مكانهم اكيد كان هيجي يساعدهم. وساعتها بيبان على 5 انه مرعوب جدا وبيقول له انهم ما ينفعش يخالفوا اوامر القائد، فبيفقد 9 الامل في ان 5 يجي معاه وبيفهم ان مفيش فايده من الكلام وبيسيبه وبيمشي. ولكن وقتها بيحس بالذنب وبيوقفوا على اخر لحظه، وبيروح 5 يديله خريطه وبيقول له انهم هيحتاجوها في طريقهم علشان ينفذوا المهمه دي. وفعلا بينطلقوا هما الاثنين علشان يروحوا ينقذوا 2، وبيفضلوا هما الاثنين ماشيين لحد ما بيلاقوا الادوات اللي وقعت من 2 اثناء ما الوحش خطفه. وساعتها بيقول 5 ل9 انه مستغرب جدا من السبب اللي خلى 2 يخرج في الوقت ده لوحده. وبيكملوا 5 و9 طريقهم ناحيه المبنى اللي الوحش موجود فيه، وبيكون 5 ماشي على الطريق اللي مرسوم في الخريطه، ولكن فجاه بتقوم رياح قويه وبتطير الخريطه لبعيد، فبيحاول 5 انه يلحق الخريطه ولكنه ما بيقدرش وبيقع في حفره عميقه. وساعتها بيروح له 9 بسرعه وبيحاول يلحقه، وفعلا بيقدر 9 انه ينقذه وبيخرجوا منها. وللاسف بتكون الخريطه طارت لبعيد وما بيكونوش هما الاثنين عارفين هيمشوا ازاي، وفجاه بتشتد الريح وبتتكون حواليهم عاصفه ترابيه قويه. فبيقول 5 ل9 انهم لازم يرجعوا بسرعه على المخبأ، ولكنهم برضه ما بيكونوش قادرين يرجعوا. ووقتها بيشوفوا قدامهم كهف غريب، فبيقرروا انهم يدخلوا يستخبوا جوه. ولما بيجي 5 يدخل الكهف بيلاقيه مكان مرعب جدا، وكمان بيلاحظ وجود اثار للوحش على الارض، وده بيكون معناه ان 2 هو كمان موجود جوه الكهف. فبيدور 9 حواليه لحد ما بيلاقي لمبة عربية قديمة، فبياخدها 5 منه وبيوصلها ببطارية من معاه، وفعلا بتنور اللمبة وبياخدها 9 وبيركبها على مسمار علشان يقدروا يشيلوها بسهولة، وبياخدوها هما الاتنين وبيدخلوا جوه الكهف. واثناء طريقهم بيقول 5 ل9 انه في شبه كبير من 2، وده لانه هو كمان جريء ومش بيخاف من حاجه. ومن ناحيه تانية بنشوف الخريطه اللي طارت من 5، وبيظهر فجاه شخص غريب وبياخدها. وبنرجع تاني ل5 و9 اللي بيكتشفوا ان الكهف ده عباره عن مدخل لمصنع قديم، وفجاه بيسمعوا هما الاتنين صوت قريب منهم، فبيطفوا النور وبيكملوا طريقهم جوه الكهف لحد ما بيشوفوا القفص اللي 2 محبوس فيه. فبيطلع 5 بسرعه علشان يشوف صديقه 2 اللي بيكون فاقد الوعي، واللي اول ما بيفوق وبيشوف 5 بيقول له انه كان عارف ان هو هيجي ينقذه،
ينقذه. فبيفرح 5 جدا ان تو لسه عايش، ولكن في الوقت ده بيبدأ تو يحذرهم وبيقول لهم ان الوحش قريب جدا منهم. وفعلا بيشوفوا الوحش وهو واقف قدام آلة ضخمة، واللي بيكون ماسك في ايده جهاز الطاقة اللي كان مع 9. وللأسف بياخد الوحش باله من وجودهم وبيجري عليهم. فبيجروا 5 و9 وبيحاولوا يستخبوا منه بسرعة، ولكن للأسف بيقدر الوحش انه يوصل لهم وبيضربهم وبيطيرهم بعيد. فبيجروا كلهم وبيحاولوا يستخبوا منه، ولكنه للأسف بيكتشف مكانهم وبيهجم عليهم. وقبل ما يموتهم بيجي فجأة شخص غريب وبيهاجم الوحش بكل شجاعة، وبيفضل يضرب فيه لحد ما بيخلص عليه. وساعتها بيتفاجئوا كلهم وبيفرحوا لما بيكتشفوا ان الشخص ده هي صديقتهم القديمة اللي اسمها 7، واللي بنعرف انها كانت تايهة من زمان. فبيجروا كلهم عليها وبيقولوا لها انهم فرحانين جدا برجوعها. وفي الوقت ده بيكون 9 واقف على جنب، واللي بمجرد ما بيلاقي جهاز الطاقة بياخده وبيركبه في الآلة اللي كان الوحش واقف قدامها. وفجأة بينور الجهاز وبيشغل الآلة. فبيجري تو بسرعة على 9 علشان يلحقه، وبيقولوا انه ما ينفعش يلمس حاجة لانهم مش عارفين لسه ايه الجهاز ده. ولكن فجأة بتشتغل الآلة وبتخرج شرار قوي. فبيجري تو بيبعد 9 بسرعة من قدام الآلة اللي بتمسكه وبتسحب منه كل الطاقة اللي كانت فيه، وبيقع تو على الأرض وبيموت. فبيحزنوا كلهم جدا على موت تو. ساعتها بتتحرك الآلة وبيظهر انها ضخمة جدا، فبيخافوا كلهم وبيحاولوا انهم يهربوا منها. ولكن وقتها بتقدر الآلة تعمل مسح للمنطقة وبتحدد اماكنهم وبتطاردهم. فبيستخبوا كلهم منها بسرعة لحد ما بتوصل 7 لممر الخروج وبتدلهم عليه. وفعلا بيقدروا كلهم يخرجوا من المكان. وفي الطريق بيفضل 5 يعاتب 9 على اللي هو عمله، وده لان هو السبب في تشغيل الآلة اللي قتلت تو. فبيفضل 9 يعتذر له على اللي هو عمله، وبيقول لهم انه ما كانش يعرف ان كل ده هيحصل. ولكن فجأة بيقطع كلامهم صوت عالي ودخان خارج من المصنع اللي كانوا موجودين فيه. فبيسألهم 9 اذا كان حد فاهم ايه هي الآلة دي. فبتقول له 7 انها ما تعرفش، ولكنها عارفة المكان اللي هيلاقوا فيه إجابة لسؤاله. ومن ناحية تانية بنشوف الآلة وهي بتصلح نفسها، وكمان بتصنع آلات جديدة وأسلحة مخيفة. وبنروح بعدها ل7 اللي بتاخد باقي النماذج لمكتبة قديمة، وهناك بيلاقوا قدامهم كتاب ضخم جدا واللي بيكون موجود فيه معلومات كتيرة عن العالم. وفي الوقت ده بيظهروا نموذجين اسمهم التوأم العلمي، واللي بنعرف انهم مستخبيين هنا من وقت نهاية الحرب. وبنعرف كمان انهم طول الوقت ده كانوا بيجمعوا معلومات عن كل حاجة بتحصل، وده علشان يحفظوها في الأرشيف بتاعهم. وبكده هيكون عندهم إجابة لكل الأسئلة اللي هم عاوزين يعرفوها عن الآلة الضخمة اللي هم شغلوها من شوية. وفعلا بيبدأوا التوأم العلمي يدوروا في الأرشيف لحد ما بيلاقوا صورة للآلة، وبعدها بيروحوا للقسم اللي موجود فيه كل المعلومات عنها. وهناك بيلاقوا الخبر اللي كان بيتكلم عن اختراع الآلة دي. ولما بيشغلوا شريط الفيديو اللي كان موجود في الأرشيف بيشوفوا تسجيل المستشار العسكري وهو بيتكلم مع الشعب عن الآلة الجديدة، واللي بيقول لهم انهم بقوا في عصر التكنولوجيا، وان الآلة الجديدة دي هتقدر تصنع آلات تانية زيها بالظبط، وبكده يقدروا يحققوا ثورة تكنولوجية سريعة. ولكن بعد فترة الآلات اتطورت جدا واتقلبت ضد البشر، وساعتها قامت الحرب بين البشر والآلات اللي اخترعوها. وبيظهر بعدها المستشار العسكري من تاني وبيتهم المخترع اللي اخترع الآلة الجديدة، وبيقول ان هو السبب في ان الآلة تتقلب ضدهم. وبنعرف وقتها ان الحرب دمرت كل حاجة وانهت على البشرية. وساعتها بيفهموا كلهم طبيعة الآلة دي. وفي الوقت ده بيقول لهم 9 ان اللي شغل الآلة دي هو جهاز الطاقة، وان الجهاز ده مرسوم عليه رسومات غريبة مترابطة، وان اكيد بتكون نتيجتها مختلفة لو اتركبت بالترتيب السليم. ولما بيجي 9 بيسأل التوأم العلمي عن الجهاز ده ما بيكونش حد فيهم عارف اي حاجة عنه. فبيرسموا 9 على الحيطة علشان يوريهم شكله. وساعتها بيتدخل 5 وبيقول له ان 6 كان طول الوقت بيرسم الشكل ده، وان محدش فيهم كان فاهم هو بيرسمه ليه، وعشان كده قرر القائد انه يعزله في مكان لوحده بعيد عن كل النماذج. فبيقولوا 9 انه لازم يشوف الرسومات دي بسرعة. فبيرد عليه 5 وبيعرفوا انهم كده لازم يرجعوا للمخبأ. ولكن وقتها بتقطعهم 7 وبتقول لهم انها مش هترجع معاهم. فبيرجعوا 5 و9 لوحدهم للمخبأ، وهناك بيفضلوا يدوروا على الرسومات لحد ما بيلاقوها. ولكن فجأة بيشوفهم 8 وبيقبض عليهم، وبيروح بعدها بيسلمهم للقائد اللي بمجرد ما بيحكي له عن اللي حصل بيتعصب جدا وبيفضل يزعق فيهم، وبيقول لهم ان باللي هم عملوه ده عرضوا حياتهم كلهم للخطر. وساعتها بيروح 9 للقائد وبيسأله عن السبب اللي خلاه يبعت طول الاستطلاع. فبيرتبك القائد وبيقول لهم انه بعت طول البحث والدراسة، ولكن 9 ما بيصدقهوش وبيقول له انه لازم يصارحهم بكل حاجة. ولكن فجأة بيجي 6 وبيقطع كلامهم وبيوريهم رسمة من رسوماته، وبيقول لهم ان هو ده المصدر وانهم لازم يدوروا عليه لان هو السبب في كل حاجة. فبياخد 9 الرسمة وبيقول للقائد ان ده هو جهاز الطاقة اللي شغل الآلة، وانهم لازم يعرفوا عنه كل حاجة. ولما بيجي 9 يسأل 6 عن المعلومات اللي يعرفها عن الجهاز بيقطعهم القائد وبيقول لهم انه مش هيسمح لأي حد انه يعرض حياة النماذج للخطر، وبيطلب القائد من 8 انه يسحب اسلحتهم كلها. وفعلا بيبدأ 8 يهاجمهم وبياخد منهم كل الأسلحة اللي معاهم. فبيقوم 9 من تاني وبيقول للقائد انه جبان وانهم مش هيستسلموا ليه ولا هيسمعوا كلامه تاني. فبيتعصب 8 وبيروح ناحية 9 علشان يضربه، ولكن القائد بيوقفه وبيقول ل 9 انه طول الفترة اللي فاتت كان بيحاول حماية النماذج. وقبل ما القائد يكمل كلامه بيظهر فجأة طائر غريب وبيكسر الشباك وبيدخل جوه المخبأ علشان يهجم عليهم. فبيترعبوا كلهم وبيحاولوا يهربوا منه. وساعتها بيحاول 8 انه
يهاجم الطائر، ولكن للأسف بيضربوا الطائر بأجنحته وبيوقعوا على الأرض. فبيروح القائد بسرعة وبيفتح لهم المخبأ السري علشان يهربوا منه، ولما بيحاولوا يستخدموا الأسانسير في النزول بيقطع الطائر الحبل وبيقع كل واحد منهم في اتجاه، وبيفضل الطائر متابع القائد هو وإيت علشان يمسكهم، ولكن وقتها بيقدر إيت إنه يرمي السيف بتاعه وبيوقعه. وفي الوقت ده بيروح 9 ينقذ القائد وبيروحوا 5 و6 ينقذوا 8. وفجأة بيظهر الطائر من تاني وبيجهز السهم بتاعه علشان يصوبه على 8، ولكن 9 بيطلع مراية وبيعكس ضوء الشمس على عين الطائر وبيخليه يخطئ الهدف، وبيقدر 9 إنه ينقذ 8 اللي بيتعلق في الحبل وبينزل على الأرض بسلام. وساعتها بيرجع الطائر يطارد القائد و9، ولكن القائد بياخد 9 وبينطوا من على الجسر، وفجأة بيلحقهم 8 قبل ما يقعوا على الأرض، ولكن الطائر ما بيستسلمش وبيرجع يطاردهم. وفجأة بتظهر 7 من تاني وبتبدأ تهاجم الطائر اللي بيضربها وبيوقعها هي كمان على الأرض. وبعد معركة عنيفة بيقدر 9 إنه ينقذهم قبل ما يقعوا من على الجسر. وبعد ما بيخرجوا كلهم من المعركة دي بيكتشفوا إن الطائر حرق المخبأ بتاعهم، فبيضطروا إنهم يدوروا على مكان آمن تاني علشان يستخبوا فيه. ومن ناحية تانية بنشوف الآلة وهي لسه شغالة في تطوير نفسها، واللي بتاخد جثة تو علشان تزود بيها طاقتها. وبنروح بعدها لمجموعة النماذج اللي بيفضلوا ماشيين لحد ما بيوصلوا للمكتبة القديمة، وهناك بيبدأ 5 يعالج الإصابة بتاعة 7. وفي الوقت ده بيقول لهم 9 إن الموضوع لسه مخلصش، وإن أكيد الآلة هتبعت وحش تاني علشان يطاردهم. فبيطلب القائد من 8 إنه يتولى حراسة المكان، وبيروح هو يدور على مخبأ تاني علشان يستخبوا فيه. وساعتها بيقول التوأم العلمي ل 9 إنهم عرفوا معلومات أكتر عن مصدر الطاقة، وفعلا بيطلعوا من الكتاب معلومات عن مخترع الآلة، واللي بيشوفوه هو ماسك جهاز غريب وبينقل بيه الطاقة من عينه لواحد منهم. وساعتها بيتدخل 6 وبيقول لهم إن السر موجود جوه الأوضة القديمة بتاعة المخترع، وبيطلب من 9 إنه يرجع للأوضة دي مرة تانية، وبيأكد له إنه لما يروح هناك هيفهم كل حاجة. وساعتها بيدخل القائد عليهم وبيقول لهم إن المعلومات دي مش هتجيب لهم غير المشاكل. وبيفضل القائد يعاتب 9 لأن هو اللي عرضهم للخطر، وبيقول له إنه جريء زي تو بالظبط، وإن ده كان هو السبب في موته. فبيتجمعوا كلهم على القائد وبيسألوه إذا كان هو اللي بعت تو للشارع، فبيعترف لهم القائد إن فعلا هو اللي بعته، وده لأنه كان بيعمل مشاكل كتير بأسئلته، وإنه كان لازم يضحي بيه علشان ينقذ باقي النماذج. فبتتضايق 7 جدا وبتهجم على القائد وبتقوله إنه هو السبب في قتل تو، ولكنهم بيوقفوها وبيبعدوها عنه قبل ما تقتله. فبتحزن 7 جدا وبتسيبهم وبتمشي. وساعتها بيقول القائد ل 9 إن اللي هو بيعمله ده هيكون السبب في موتهم كلهم، ولكن 9 ما بيهتمش بكلامه، وبيقول إنهم لازم يرجعوا لأوضة المخترع القديمة علشان يكتشفوا السر. وفي الوقت ده بنشوف 9 وهو بيحرس المكان، واللي بمجرد ما بيحس بحركة حواليه بيقوم يدور في المكان علشان يشوف فيه ايه. وفجأة بيظهر وحش على شكل تو، واللي بيخرج أشعة قوية وبيأثر عليه. وبعد شوية بنشوف القائد وهو بيحاول يقنع نفسه إن اللي هو عمله ده كان الصح، ولكن فجأة بيظهر له الوحش ده هو كمان. وبنعرف إن هي دي الطريقة اللي ابتكرتها الآلة، وهي إنها تستخدم جثة تو في التأثير على باقي النماذج. وفعلا بيخرج الوحش نفس الأشعة على القائد وبيسيطر عليه. ولما بيشوف 9 هو وباقي النماذج اللي حصل بيجروا بسرعة علشان يلحقوا القائد. وأول ما بيوصلوا 5 و9 للوحش بيحاول إنه يسيطر عليهم هما كمان، ولكن 9 بيفهم الموضوع وبيطلب من 5 إنه ما يبصش في عينه. وفي الوقت ده بترجع 7 من تاني وبتبدأ تهاجم الوحش وبتخلص جثة 2 منه، وبيروح بعدها 9 يفك القائد وبينقذه، ولكن للأسف بيقدر الوحش إنه يخطف 7 وبيهرب بيها هي و8. فبيحاول 9 إنه يجري وراه علشان ينقذهم، ولكنه للأسف ما بيقدرش يوصل لهم. ولما بيفوق القائد بيلاقي قدامه جثة 2، فبيتخض جدا وبيسألهم عن اللي حصل. فبيقول له 9 إن الآلة بعتت وحش غريب قدر إنه يخطف 7 و8. وبيقول 9 للقائد إنهم لازم يتعاونوا كلهم ويلحقوهم، ولكن وقتها بيشاور له القائد على جثة 8 وبيقولوا إن دي كانت نتيجة آخر عمل بطولي، وإنهم لازم يبعدوا عن الآلة ويعتبروا كل اللي اتخطفوا في تعداد الموتى. فبيحزن 9 وبيقول له إنه مش هيسمح لحد تاني يحصل له زي ما حصل ل2، وعشان كده هو هيروح ينقذهم مهما حصل. وفعلا بينطلقوا كلهم علشان يلحقوا 7 و8، ولما بيوصلوا بيقول لهم 9 إنه هيدخل ينقذهم لوحده، وبيطلب منهم يستنوا بره، وبيفهم 5 إنه لو اتأخر عليهم يبقى الوحش قتله، وبيطلب منه يفجر المكان كله. وبالرغم إن 5 بيكون خايف على 9 إلا إنه بيوافق على الخطة، وبيطلب من باقي النماذج إنهم يجهزوا برميل البنزين اللي هيفجروا بيه المكان. وفعلا بيدخل 9 للمكان وبيستخبى من الوحش، واللي بيشوفه هو ماسك 8 وبيسحب منه كل الطاقة وبيموته زي 2. فبيحزن 9 جدا على 8 وبيبدأ في تنفيذ خطته. وبمجرد ما بيشوف الوحش ماسك 7 علشان يسحب طاقتها بيشتت 9 انتباهه وبيربط ديله في التروس اللي بتدور وبتسحب الوحش وبتدمره تماما. وفعلا بيقدر 9 انه ينقذ 7 على اخر لحظة. وفي الوقت ده بيكون 5 واللي معاه قدروا انهم يجهزوا برميل البنزين، ولكنهم فجأة بيلاقوا الطائر وهو بيقرب منهم. فبيحاول 5 انه يوقعه بالسهم ولكنه ما بيعرفش. وبعد معركة طويلة بيقرر القائد انه يساعدهم وبيقدر انه ينقذهم وبيوقع الطائر على الارض. وبيظهر وقتها ان الآلة شايفة كل اللي حصل وبتقرر انها تخلص عليهم كلهم، وبتخرج كل الآلات اللي صنعتها علشان تهاجمهم. وبمجرد ما بيخرجوا 7 و9 من المكان بيولع 5 النار في برميل البنزين وبيفجروا المكان بالكامل. وساعتها بيفضلوا كلهم يجروا لحد ما بيوصلوا لمكان آمن، وهناك بيفرحوا جدا
جدا لانهم قدروا يتخلصوا من الوحش. وفي الوقت ده بيكتشف 5 ان الآلة لسه عايشة وبتقرب منهم، ولما بيجي يجري علشان يحذرهم بتمسكوا الآلة وبتسحب كل الطاقة اللي فيه لحد ما بيموت هو كمان. وساعتها بيلاحظ 6 حاجة غريبة، وهي ان الطاقة اللي الآلة بتسحبها من الشخص اللي بتموته بتفضل موجودة جواها، وعشان كده بيطلب منهم 6 انهم ما يدمروش الآلة، وده علشان ارواح اصدقائهم اللي لسه محبوسة جواها. فبيجروا كلهم على الجسر علشان يهربوا منها، ولكن للاسف بتقدر الآلة انها تمسك 6 وبتسحب الطاقة بتاعته هو كمان. واللي قبل ما يموت بيقول لناين انهم لازم يرجعوا للأوضة ويدوروا فيها على السر، وهناك هيعرفوا الطريقة اللي هيقدر ينقذوا حياتهم بيها. وساعتها بيقول القائد انهم لازم يدمروا الآلة دي، ولكن ناين بيوقفوا وبيقول لهم انهم لازم يستنوا لحد ما يروحوا الأوضة، وهناك هيعرفوا السر اللي ورا الآلة. وفعلا بيمشي ناين وبيقدر ان يوصل للأوضة، وهناك بيلاقي رسومات كتير جدا لأجزاء الآلة، وكمان بيلاقي صندوق صغير، ولما بيفتحه بيلاقي شريط فيديو واللي بيكون عليه رسالة من المخترع لآخر نموذج اخترعه، واللي بيكون هو ناين. وبيقول المخترع في الرسالة ان هو اخترع الآلة دي علشان تسهل عليهم حياتهم، ولكن وقتها أصر المستشار العسكري انه يستخدم الآلة في عمل آلات مختلفة، وانه غير فيها علشان يستخدمها في الحروب. وساعتها قرر المخترع انه يصنع كائنات تانية بطريقة مبتكرة، وهي انه يصنعهم من طاقته الشخصية علشان يكون عندهم روح زي البشر. وفعلا بدأ المخترع يصنعهم واحد ورا التاني، وبيفضل يديهم من طاقته لحد ما مات. وفي نهاية الفيديو بيقول المخترع لناين ان الحل الوحيد في جهاز الطاقة، وبيفهمه الطريقة اللي المفروض يرتب بيها الرموز اللي عليه علشان ينقذ العالم. وبينتهي الفيديو على كده، وساعتها بيفهم ناين كل حاجة، وبيجري بسرعة على باقي النماذج علشان يلحقهم قبل ما يموتوا او حتى يدمروا الآلة. وفعلا بيوصل لهم ناين وبيوقفهم على آخر لحظة، وبيقول لهم انه فهم السر وانهم لازم يستنوا، ولكن القائد بيكمل هجومه على الآلة وبيقول له انه لازم يدمرها قبل ما تموت نماذج تانية. فبيطلب ناين من 7 انها تشتت الآلة لحد ما يقدر ان هو يسحب جهاز الطاقة اللي محطوط فيها، ولكن 7 بترفض وبتحاول تمنعه، وبتعرفه ان لو قرب منها هتخلص عليه. ولكن ناين ما بيسمعش كلامها وبيخاطر بحياته وبيقرب من الآلة، واللي قبل ما تخلص عليه بيجري القائد بسرعة وبيبعد ناين وبيضحي بنفسه مكانه وبيخليها تسحب طاقته هو. وفي الوقت ده بيقدر ناين انه يسحب جهاز الطاقة من الآلة، فبتتدمر الآلة تماما. وساعتها بياخد ناين جهاز الطاقة وبيرتب الرموز اللي عليها علشان يسحب أرواح أصدقائه، وفعلا بيقدر ناين انه يسحبهم منها. فبتفرح 7 جدا وبتقول لناين انه كده نجح في المهمة، ولكن ناين بيقول لها انه لسه فاضل جزء مهم. وبيروح ناين لمكان بعيد وبينصب أعمدة لأصدقائه ال5 اللي ماتوا، وبيرتب ناين الرموز من تاني، وفجأة بينور الجهاز وبتخرج منه أرواح أصدقائه 2 5 و6 و8 اللي بيودعوهم. ومن بعدهم بتخرج روح قائد النماذج اللي بيروح يودع ناين وبيحييه على شجاعته وبيشكره على اللي هو عمله علشانهم. وبعدها بتطير كل الأرواح وبتختفي، وبترجع السما تمطر من تاني، وبكده بترجع الحياة على الأرض. وفعلا بيعيشوا 9 و7 والتوأم العلمي مع بعض بعد ما قدروا أخيرا إنهم يتحدوا وينقذوا العالم من الخطر. فيلم سمول فود. فيلمنا النهارده بيبدأ في أعالي جبال الهيمالايا، وهناك بنشوف قرية صغيرة واللي بيكون عايش فيها كائنات جليدية عملاقة اسمها اليتي. وبنعرف إن سكان القرية دي عايشين مع بعض في حب وسلام، وبيكون كل واحد فيهم ليه دوره في الحفاظ على السلام ده. وبعدها بنشوف واحد من كائنات اليتي اسمه ميجو، واللي بيبدأ يحكي لنا عن حكيم القرية القائد بتاعهم اللي هم بيسمعوا كلامه، واللي بنعرف إنه حارس لمجموعة من الأحجار السحرية. وبنعرف كمان إن الأحجار دي مرسوم عليها تاريخهم وحضاراتهم، واللي بتكون هي السبب اللي مخليهم عايشين لحد دلوقتي. وبيكمل ميجو كلامه وبيحكي لنا كمان عن والده اللي اسمه درجل، واللي بيكون دوره إنه يرن الجرس العملاق كل يوم علشان يصحي كل سكان القرية، وده لأنهم بيكونوا مقتنعين إن رن الجرس ده هو اللي بيخلي الشمس تطلع كل يوم. وبعدها بنشوف ميجو وهو مبسوط جدا، وده لأنه عايش معاهم. وبنعرف إن ميجو بيتمنى إن سكان قريته يحسوا إنه كبر وإن بقى ليه دور مهم زي باقي سكان القرية. وفي يوم من الأيام بيقول حارس الأحجار لميجو إن هو هيكون المسؤول عن رن الجرس مكان والده درجل. فبيتحمس ميجو جدا وبيروح لوالده اللي بيقول إن مهنتهم دي صعبة جدا، وإن عائلتهم فضلوا يورثوها لبعض لحد ما وصلت لهم، وإن هو لازم يتدرب عليها كويس علشان يعرف يأدي دوره بنجاح. وفعلا بيروح ميجو مع والده علشان يدربه، وبيكون التدريب ده عبارة عن إن ميجو بيتربط في الحبل، واللي بيشد والده بيسيبه علشان ينطلق بميجو بسرعة في اتجاه الجرس. وفعلا بيفضلوا هما الاتنين يحاولوا أكتر من مرة، ولكن للأسف كل محاولاتهم بتفشل. وفي الوقت ده بيروح درجل لابنه ميجو بيقول إن هو فضل وقت طويل جدا يتدرب على المهمة دي، وإن لو ما قدرش يوصل للجرس في البداية دي حاجة طبيعية وما تخلوهوش يحزن أو يحبط. وأثناء ما هما بيحاولوا بيقدر ميجو أخيرا إنه ينطلق بسرعة كبيرة ناحية الجرس، ولكنه للأسف ما بيكونش مركز في الطيران، وده لأنه بيكون شاف بنت حارس الأحجار اللي اسمها ميتشي، وبيبان وقتها إن ميجو معجب بيها جدا. وساعتها ميجو ما بياخدش باله إن هو طاير أعلى من المستوى المطلوب، وبيفضل ميجو طاير لحد ما بيعدي من فوق الجرس وبيقع الناحية التانية من الجبل. وهناك بيتفاجئ ميجو إن الشمس طلعت هناك، وإن في طيارة بتقرب منه بسبب إنها عاملة حادثة.
وفعلا بتقع الطيارة على الجبل، ولكن ميجو ما بيكونش عارف ايه هو الشيء ده، وبيفضل ميجو واقف يتفرج عليها لحد ما بينزل الطيارة على الجبل بالباراشوت بتاعه. فبيقرب ميجو منه وبيكون مستغرب جدا من شكله وكمان من رجله الصغيرة، وده لانه بيكون اول مرة يشوف بشر، وبيستغرب اكتر لان الاحجار بتقول ان مفيش اي كائنات تانية عايشة غيرهم على كوكب الارض. ومن الناحية التانية بيخاف الطيار جدا لما بيشوف ميجو وبيحاول انه يهرب منه بسرعة، وساعتها بيفضل ميجو ينادي عليه وبيقوله ان هو مش هيأذيه، ولكن وقتها بيكون الطيار قدر انه يهرب بالباراشوت بتاعه وبيبعد بعيد. فبيجري ميجو بسرعة على سكان القرية بتاعته وبيقول لهم انه شاف كائن غريب رجل صغيرة، وبيظهر وقتها ان كل سكان القرية مش مصدقينه. فبيطلب ميجو منهم ان هم ييجوا معاه علشان يشوفوه ويتأكدوا بنفسهم، وفعلا بياخدهم ميجو وبيروحوا على المكان اللي الطيارة وقعت فيه، ولكن للأسف بتكون الطيارة وقعت من على الجبل وما بيقدروش سكان القرية انهم يشوفوها. ولما بيجي ميجو يروح على البيت بيلاقي كل سكان القرية بيتكلموا عن اللي هو شافه، وساعتها بيجي حارس الأحجار وبيسأل ميجو عن اللي حصل. فبيقول له ميجو ان هو شاف كائن غريب رجله صغيرة، وساعتها بيقول له حارس الأحجار ان هو كذاب لان مفيش حاجة اسمها كده، وان الأحجار بتاعتهم بتقول ان مفيش كائنات رجليها صغيرة من الأساس. فبيرد عليه ميجو وبيقول له ان هو متأكد من اللي هو شافه، وساعتها بيتضايق حارس الأحجار وبيقول له ان هو كده بيكذب الأحجار، وان دي جريمة كبيرة عقوبتها النفي، وانه لازم يعتذر للأحجار والباقي سكان القرية لانه كذب عليهم. ولكن وقتها بيقول له ميجو انه مش هيعتذر لانه ما بيكذبش. فبيقرر حارس الأحجار انه ينفيه بره القرية لحد ما يثبت حقيقة كلامه. وفعلا بيمشي ميجو وهو حزين ومش عارف هيعمل ايه، وفجأة بيروحوا له 3 من كائنات اليتي واللي بيكون اسمهم جوانجي وفليم وكولكا، واللي بيقولوا له ان هم مصدقين اللي هو قاله وعلشان كده عاوزين ينضم ليهم، وبيقول له كمان ان القائدة بتاعتهم عاوزة تشوفه. وفعلا بيروح ميجو معاهم وبيتفاجئ لما بيعرف ان القائدة بتاعتهم دي تبقى هي ميتشي بنت حارس الأحجار، واللي بترحب بيه جدا وبتقول له ان هم منظمة سرية مؤمنة ان في كائنات رجليها صغيرة، وبتطلب ميتشي المساعدة من ميجو علشان يقدروا يثبتوا لسكان القرية ان الكائنات دي موجودة فعلا. وبيفضلوا جوانجي وفليم وكولكا يفرجوها على الحاجات اللي هم لقوها في التلج، واللي بتكون عبارة عن ملابس وأدوات للبشر. وبتكمل ميتشي كلامها وبتقول لميجو انها من خلال البحث عرفت ان الكائنات دي عايشين تحت الجبل، وده لانهم ما بيقدروش يعيشوا فوق السحاب والمسافات العالية دي كلها زيهم. وبتطلب ميتشي من ميجو انه ينزل بنفسه تحت الجبل علشان يجيب واحد من البشر معاه، وانهم بكده هيقدروا يثبتوا لسكان القرية بتاعتهم ان كلامهم كان صح. وساعتها بيظهر ميجو في الاول وهو رافض الفكرة، ولكنه بيوافق بعدها لما بيقدروا كلهم يقنعوه انه لازم ينزل علشان يثبت براءته، وكمان علشان يلغي قرار نفيه بره القرية. ومن ناحية تانية بنروح لمدينة البشر، وهناك بنشوف يوتيوبر اسمه بيرسي وهو واقف بيصور فيديو مع مديرة اعماله اللي اسمها بريندا، واللي بيقول لها انه عاوز يفبرك فيديو لعنكبوت عملاق وهو بيهاجمه، وانه هيصور الفيديو ده وهو بيحاول يحمي نفسه منه. وبيحاول بيرسي انه يقنع بريندا بالفيديو ده علشان يجيب مشاهدات اكتر. فبترد عليه بريندا وبتقوله انها ما بتحبش النوع ده من الفيديوهات، وانها عاوزة تعمل فيديوهات عن حماية الحيوان زي ما كانوا بيعملوا قبل كده. فبيقول لها بيرسي ان هم فضلوا يعملوا الفيديوهات دي كتير جدا قبل كده وما كانش في حد بيتفرج عليهم، ولكنهم لو عملوا نوع الفيديوهات دي هتعجب الناس اكتر. واثناء ما هم بيتكلموا بيجي الطيار اللي وقع بالطياره بتاعته على الجبل، واللي بيفضل يجري ويقول انه شاف كائنات اليتي. فبيروح له بيرسي وبيهديه وبيقول له ان اليتي كائنات اسطوريه وانها ملهاش وجود من الاساس. ولكن بعد شويه بيقعد بيرسي يفكر في كلام الطيار ده وبيقول انها فكره كويسه لفيديو جديد. وفعلا بيروح بيرسي لبريندا وبيقترح عليها انها تلبس بدله تنكريه على هيئه كائنات اليتي وتمثل انها بتهاجمه، وانهم هيصوروا فيديو ليهم وهم بيعملوا كده علشان ينزلوه على اليوتيوب. ولما بتشوف بريندا البدله التنكريه اللي بيرسي جابها بتتضايق جدا وبتقول له انها مش موافقه على الموضوع ده. ومن ناحيه تانية بنشوف جوانجي وفليم وكولكا وهم بيتفقوا مع ميجو انهم هينزلوا من فوق الجبل باستخدام الحبل، وبنشوف بعدها ميجو وهو مربوط، وبيفضلوا جوانجي وفليم وكولكا ينزلوه بالحبل من فوق الجبل، ولكنهم للاسف ما بيلحقوش يكملوا خطتهم. وبيجي فجاه اخو ميتشي اللي اسمه ثورب واللي بيسالهم عن اللي هم بيعملوه هنا، وساعتها بيسيبوا كلهم الحبل فبيقع ميجو على الارض، وبيفضل ميجو ماشي وهو مش عارف هو رايح فين لحد ما بيوصل لبيت بيرسي. وفي الوقت ده بيخرج بيرسي من البيت وبيتصل ببريندا علشان يصالحها ويقنعها بفكره الفيديو، واللي اول ما بيخرج بيشوف ميجو بيكون فاكر انها بريندا، وبيفرح بيرسي جدا لانها وافقت على تصوير الفيديو ولبست بدله اليتي، وبيقول لها ان شكلها بقى شبه كائنات اليتي بالظبط. وبيطلع بيرسي الموبايل علشان يصورها، ولكن وقتها بيفضل ميجو يتكلم معاه علشان يشرح له ان هو مش عارف هو مين وبيعمل ايه، ولكن بيظهر وقتها صوت ميجو وهو بيتكلم بلهجه اليتي، وبيكون بيرسي هو كمان بيتكلم بلهجه غريبه بالنسبه لميجو، وبيكونوا هما الاتنين مش عارفين يتواصلوا ومش فاهمين بعض. واثناء ما بيرسي بيكون مندمج في تصوير الفيديو بتاعه بيتفاجئ لما بيشوف بريندا وهي راكبه الدراجه الجليديه بتاعتها وبتتحرك، وساعتها بيكتشف بيرسي ان اللي قدامه ده يبقى كائن يتي حقيقي. فبيصرخ بيرسي وبيجري بسرعه لحد ما بيمسك بندقيه التخدير وبيضرب رصاصه المخدر على ميجو، ولكن الرصاصه بتطير لفوق وبتنزل تاني على بيرسي وبتفقده الوعي. فبيفرح
بيفرح ميجو جدا وبيقول ان هو هياخده معاه فوق الجبل علشان يوريه لسكان القريه بتاعته، وبيكون ميجو فرحان جدا لانه اخيرا هيقدر يثبت براءته. واثناء الطريق بتحصل عاصفه ثلجيه قويه وبيكون ميجو مش عارف يتحرك منها، وفي الاخر بيقرر ميجو انه يدخل يستخبى في كهف لحد ما العاصفه تخلص. وبعد ما بيدخل ميجو جوه الكهف بيتفاجئ ان بيرسي اتجمد تماما ومش بيتحرك من مكانه، فبتيجي لميجو فكره وبيقرر انه يربطه في خشب ويحطه شويه على النار علشان يدفيه، وفعلا بيعمل كده وبيفضل يقلبه على النار. ولما بيفوق بيرسي بيكون فاكر ان ميجو حطه على النار علشان يشويه، وبيفضل بيرسي يتحايل عليه انه ما ياكلوش. وبعد شويه بتقدر النار انها تقطع الحبل اللي هو مربوط فيه، وفعلا بيقدر بيرسي انه يحرر نفسه، وبيجري وبيخرج التليفون بتاعه وبيصور بيه فيديو لميجو وبيبعته لبراندا، وبيطلب منها انها تنزله في كل مكان لانه ممكن ما يخرجش تاني من هنا. وبيفضل بيرسي يجري في الكهف لحد ما بيتفاجئ بدبه عملاقه واقفه قدامه، فبيستسلم بيرسي للموت لان الدبه دي اكيد هتاكله. ولكنه بعدها بيتفاجئ بميجو اللي بيجي وبيقف قدام الدبه، وبنعرف وقتها ان الدبه متضايقه لان زوجها واولادها نايمين وانها مش عاوزاهم يصحوا من صوتهم العالي، فبيعتذر لها ميجو بيقول لها انهم هيمشوا من الكهف دلوقتي. واثناء ما ميجو بيتكلم مع الدبه بيخبي بيرسي ورا رجله علشان يحميه، ولما بييجوا هما الاتنين يخرجوا من الكهف بيقع ميجو في الفخ اللي كان موجود جوه الكهف، وساعتها بيحس بيرسي بالذنب وبيقرر انه ما يتخلاش عن ميجو لان هو كان بيحاول يحميه من الدبه. وفعلا بيرجع بيرسي وبيساعده وبيخلصوا من الفخ ده، وكمان بيربط له رجله اللي اتصابت من الفخ. وفي الوقت ده بيحاول ميجو انه يستخدم لغه الاشاره علشان يشكر بيها بيرسي على انقاذه، وبيبدا ميجو يشاور له ان هو عاوز يجي معاه فوق الجبل. وساعتها بيقرر بيرسي انه يخوض المغامره اللي هو كان بيتمناها، وبيطلع الموبايل وبيصور فيديو بيقول فيه ان الكائن ده عاوز يطلع معاه فوق الجبل وان دي مغامره كبيره ومرعبه ولكنه هيخوضها. وفعلا بيشاور بيرسي لميجو بالموافقه وبيقول له انه هيجي معاه، وفعلا بياخده ميجو وبيطلع بيه فوق الجبل. وفي الوقت ده بنشوف والد ميجو وهو بيحاول يشد لنفسه الحبل اللي هينطلق بيه علشان يرن الجرس، ولان ميجو ما بيكونش معاه بيشد درجه للحبل بنفسه وبينطلق، ولكنه للاسف بيطير بعيد عن الجرس وبيتفاجئ لما بيشوف ان الشمس طلعت قبل ما يرن الجرس، وبيحس وقتها ان كلام ابنه ميجو كان صح وان الاحجار فعلا ممكن تكون غلط. ومن ناحيه تانية بتكون ميتشي اللي بتقرر انها تنزل على الارض علشان تدور على ميجو، وده لانها بتكون حاسه بالذنب علشان هي اللي اقنعته ان هو ينزل. فبيفضلوا جوانجي وفليم وكولكا يطلبوا منها انها ما تعملش كده وبيحاولوا انهم يقنعوها، وفجاه بيسمعوا كلهم صوت ميجو وهو جاي من بعيد، وفعلا بيكون ميجو قدر انه يطلع فوق الجبل مره تانية، ووقتها بيجروا كلهم على ميجو وبيحضنوه، وبيتفاجئوا لما بيشوفوا بيرسي وبيكونوا منبهرين جدا بيه، وبيكون بيرسي هو كمان منبهر بيهم ومش مصدق ان في كائنات يتي تانية زي ميجو. وفي الوقت ده بتقول ميتشي لميجو انهم لازم يروحوا يتكلموا مع سكان القريه علشان يصدقوا ان في كائنات رجليها صغيره موجوده على الارض. وفعلا بيروح ميجو وباقي الفريق على القريه وبيفرجوهم على بيرسي، ووقتها بيكونوا كل كائنات اليتي مصدومين ومش مصدقين ان فعلا في كائنات رجليها صغيره، وساعتها بيفهموا ان كده الاحجار هي اللي كذابه ومش كلها حقيقيه. وفي الوقت ده بيجي حارس الاحجار وهو متضايق جدا وبيقول لهم ان في حاجات كتير هم ما يعرفوهاش، ولكن كائنات اليتي ما بيهتموش بكلامه وبياخدوا بيرسي وبيفضلوا يلعبوا معاه، وبيبان وقتها ان بيرسي منبهر جدا بيهم وبيفضل يصورهم هم وكل حاجه حواليه. وبنروح بعدها لميجو وهو قاعد مع والده اللي بيكون باين عليه الحزن، ولما بيسالوا ميجو سبب حزنه بيقول له والده ان الصبح ما لحقش يرن الجرس في ميعاده زي كل يوم، وان بالرغم من كده الشمس طلعت، وان ده معناه ان في احجار تانية مش حقيقيه، لان الاحجار بتقول ان ضرب الجرس ده هو اللي بيخلي الشمس تطلع. واثناء ما هم بيتكلموا بيجي ثورب وبينادي على ميجو وبيقول ان والده حارس الاحجار عاوز يشوفه، فبيروح ميجو معاه لحد ما بيوصلوا لحارس الاحجار اللي بياخد ميجو وبينزلوا المكان غريب، وهناك بيستخدم حارس الاحجار السلجان بتاعه وبيفتح بيه سرداب سري تحت الارض وبينزلوا فيه هما الاتنين. وهناك بيتصدم ميجو لما بيشوف رسومات للكائنات اللي رجليها صغيره واللي هما البشر، وبيبدا حارس الاحجار يحكي لميجو ان اجدادهم زمان كانوا عايشين مع البشر في مكان واحد، ولكن مع الوقت بداوا البشر يصطادوهم علشان يستخدموا الفروه بتاعتهم وكمان اجزاء جسمهم في الصناعات اللي بيعملوها، وان عشان كده قرروا الاجداد انهم يطلعوا يعيشوا فوق الجبل هنا، وده لان الارتفاع بتاعه كبير جدا وان محدش من البشر هيقدر يتنفس كويس لان الاكسجين هنا قليل جدا. فبيتصدم ميجو بيحس بالخوف وبيفتكر بيرسي اول ما شافه وانه فعلا كان عاوز يضربه بالبندقيه علشان يموته. وفي الوقت ده بياخدوا حارس الاحجار وبيدخلوا جوه كهف غريب، وهناك بيوري له مصنع الدخان بتاعهم وبيعترف له ان الغيوم اللي حوالين الجبل دي غيوم وهميه وان هو اللي عاملها علشان محدش من البشر يشوف القريه بتاعتهم ويعرف مكانهم. ووقتها بيتصدم ميجو اكتر وما بيكونش عارف هيتصرف ازاي، وساعتها بيقول له حارس الاحجار ان الاجداد صنعوا الاحجار دي علشان تكون هي القانون اللي بيحمي كائنات اليتي من خطر البشر، وعشان كده ما ينفعش حد يشكك فيها ولا يقول عليها انها مش حقيقيه. وبيطلب حارس الاحجار من ميجو انه يطلع ويقول لكل كائنات اليتي انه كان غلطان في موضوع الكائن اللي رجله صغيره ده وان هو هيتصرف في الباقي. وفي الوقت ده بيكون ميجو مش عارف هيعمل ايه ولا عارف هيقول ايه لسكان القريه، ومن ناحيه تانية بيكون بيرسي قاعد مع ميتشي
ميتشي وبيحاول يشرح لها بالرسومات تاريخ البشر، وكمان بيعرفها شكل البيوت بتاعتهم اللي بتكون على شكل المثلث، وان في حيوانات كتير عايشين معاهم. وفي الوقت ده بتكون ميتشي فرحانه ومنبهره جدا من اللي بيرسي بيحكيه، وبتبدا تحكي له هي كمان عن تاريخ كائنات اليتي. وبعدها بيفضلوا هما الاتنين يلعبوا مع بعض، وبعد شويه بيحس بيرسي ان هو مش قادر ياخد نفسه، وده بيكون بسبب نقص الاكسجين. وفي الوقت ده بيروح لهم ميجو لما بيشوف رسومات بيرسي اللي كان راسمها على الجدار، بيفتكر الكلام اللي حارس الاحجار قاله له، وان البشر فعلا خطر عليهم. فبيقول ميجو لميتشي ان هو عاوز ياخد بيرسي معاه، وفعلا بياخدوا ميجو وبيطلع يتكلم قدام كل سكان القريه، وبيقول لهم انه كان غلطان وانه ضحك عليهم. وبيتدخل حارس الاحجار وبيقول لهم ان الكائن ابو رجل صغيره ده هو نوع من انواع اليتي ولكن شكله مختلف، وبيوريهم كمان حجر مرسوم عليه رسمه بيرسي، وبيقول لهم ان الاحجار ذكرته قبل كده، وان ده دليل ان الاحجار حقيقيه ومش بتكذب. ولما بيروح واحد من كائنات اليتي وبيسال ميجو هو لقاه فين، بيقول له ميجو ان هو لقاه في كهف قريب منهم. وبيبان وقتها على جوانجي وفليم وكولكا انهم متضايقين جدا من ميجو، وده لانهم عارفين الحقيقه، ولكنهم لما بييجوا يواجهوه بيقول لهم ميجو ان هو كذب عليهم هم كمان، وانه فعلا لقاه في كهف قريب منهم، وان ده نوع تاني من انواع اليتي. وساعتها بيروح حارس الاحجار لميجو وبيشكره، وبيقول له انه هياخد البشري ده معاه ويرجعه للكهف اللي هو جابه منه. وفعلا بيروح حارس الاحجار وبياخد بيرسي وبيحبسه في صندوق كبير. فبتتضايق ميتشي وبتروح لوالدها وبتفضل تساله هيعمل فيه ايه، فبيقول لها والدها انه هيرجعه للكهف اللي هو جه منه. ومن ناحيه تانيه بنشوف ميجو اللي بيرجع تاني لوالده وهو محبط وحزين جدا، واللي بيقول لوالده ان عدم المعرفه ده نعمه كبيره، لانه كان عايش حياته عادي قبل ما يعرف الكائن البشري ده، وان كان كل طموحه انه يكون هو المسؤول عن رن الجرس. ولكنه دلوقتي بعد ما عرف الحقيقه بقى حزين جدا انه كذب على كل سكان القريه. فبيواسيه والده وبيقول له ان هو علمه يكون مسؤول عن تصرفاته، وانه لازم يمشي ورا قلبه ويعمل كل اللي هو شايفه صح، وانه على الاقل ممكن يرجع الكائن البشري ده للمكان اللي هو جابه منه. فبيتحمس ميجو جدا وبينطلق بالحبل لحد ما بيوصل لبيت حارس الاحجار، وده علشان يحرر بيرسي ويرجعه للمكان اللي هو جابه منه. ولكنه وقتها بيتفاجئ بحارس الاحجار اللي بينادي عليه وبيقول له انه مش لاقي بنته ميتشي. ولما بيروحوا هما الاتنين للمكان اللي بيرسي موجود فيه بيكتشفوا انه مش محبوس في الصندوق، وبيفهموا وقتها ان ميتشي قررت تنزل من الجبل علشان توصل البشري ده لوطنه. فبيجري ميجو بسرعه وبيروح لحافه الجبل، وهناك بيلاقي جوانجي وفليم وكولكا وبيطلب منهم يساعدوه ان هو ينزل من الجبل علشان ينقذ ميتشي. ولكنهم بيكونوا متضايقين جدا منه وبيقولوا له انه كذب عليهم. وساعتها بيقول لهم ميجو ان العالم اللي تحت الجبل خطر جدا، وبيفهمهم انه اضطر يكذب عليهم علشان يحمي كائنات اليتي من البشر واللي ممكن يعملوه فيهم لو عرفوا مكانهم على الجبل. وبيكمل ميجو كلامه وبيقول لهم ان مش هيزعل لو هم رفضوا مساعدته، وانه مش هيقدر يتخلى عن ميتشي مهما حصل. وفعلا بيجري ميجو وبينط من فوق الجبل، وبمجرد ما بيوصل للارض بيتفاجئ بجوانجي وكولكا اللي بيكونوا نطوا هم كمان وراه، وبيقولوا له ان هم جايين معاه علشان ينقذوا ميتشي. وبنروح بعدها لميتشي اللي بتكون وصلت ببيرسي لمكان مثلث شبه رسمه البيت اللي هو كان رسمه لها. ولما بيفوق بيرسي بيعرف ان ميتشي سابته ونزلت علشان تكتشف المدينه، ووقتها بيفهم بيرسي ان في كارثه هتحصل وبينزل بسرعه وبيجري وراها علشان يلحقها. وفي الطريق بيخبط بيرسي في بريندا، وبيتفاجئ لما بيلاقي ان كل الناس اللي ماشيين في الشارع مشغلين الفيديوهات بتاعته، وانها كمان شغاله على التلفزيونات وفي كل مكان. ولما بيروح بيرسي وبيسال بريندا عن اللي حصل بتقول له بريندا انها عملت اللي هو طلبه، وانها نشرت الفيديوهات اللي هو بعتها لها، وان الفيديوهات دي طلعت ترند والناس كلها حبتها، وانه جاله عروض كتيره علشان يطلع في برامج تلفزيونيه، وبتعرفه كمان انه بقى مشهور جدا. ومن ناحيه تانية بتكون ميتشي بعد ما وصلت لوسط المدينه واللي بتظهر وهي منبهره جدا بشكل المدينه والانوار اللي حواليها في كل مكان، ولكنها بالغلط بتخبط العربيات في بعض، وده لان حجمهم صغير جدا بالنسبه لها. فبتتخض ميتشي جدا وبتخبط في مصنع العاب ناريه، وساعتها بتنفجر كل الالعاب الناريه اللي جواه. وفي الوقت ده بيعرف ميجو فريقه مكان ميتشي من الصواريخ اللي ظهرت في السما دي، وبيتحركوا كلهم بسرعه ناحيه المكان اللي هي موجوده فيه. وبنرجع تاني لميتشي اللي بتفضل تجري بسبب عربيات الشرطه اللي بتطاردها، وبتظهر وقتها طياره هليكوبتر وهي بتحاول تلحقها. وفي الوقت ده بيجي جوانجي وبيشد ميتشي وبيخبيها، ووقتها بيظهر ميجو بيقول لميتشي انهم جم هنا علشان ينقذوها، ولكن ميتشي بتفضل تزعق له وبتكون متضايقه جدا منه. فبيبدا ميجو يفهمها كل حاجه وبيوريها صور للبشر وهم بيصطادوا الحيوانات، وساعتها بتفهم ميتشي ان البشر فاكرينهم وحوش. وفي الوقت ده بتقطعهم كولكا وبتقول لهم ان عربيات الشرطه جايه ناحيتهم وانهم لازم يهربوا بسرعه من هنا. وفعلا بيطلعوا كلهم يجروا وبتبدا الشرطه تجري وراهم بالدراجات الجليديه من كل مكان. ولما بيشوف بيرسي اللي بيحصل ده بياخد دراجه جليديه هو كمان وبيجري وراهم، وبيفضل ميجو وفريقه يجروا بسرعه، ولكن الطياره بتلحقهم وبتقرب منهم وبتكون خلاص على وشك انها تقبض عليهم. ولكن فجاه بتتخبط الطياره بحجر وبتبعد عنهم، وساعتها بيكتشف ميجو وفريقه ان حارس الاحجار هو اللي عمل كده، واللي بيكمل وبيرمي باقي الاحجار اللي معاه على الطياره لحد ما بيوقعها. وبيطلب حارس الاحجار من ميجو ان هو ياخد فريقه ويهربوا بسرعه ويرجعوا على القريه، ولكن وقتها
وقتها بيقول له ميجو إن مش هيخلي البشر يعرفوا مكان القرية بتاعتهم، وعشان كده بيطلب منهم يهربوا هما وهو هيتصرف معاهم. وبيجري ميجو بسرعة على الدراجات الجليدية علشان يشتتهم، وفعلا بيخليهم يجروا وراه هو لحد ما بيقدر إنه يهرب منهم. ولكنه بعدها بيتفاجئ إن في شخص بشري قدر يلحقه، وساعتها بنكتشف إن الشخص ده يبقى هو بيرسي، واللي بينزل من الدراجة بتاعته وبيطلب من ميجو إن هو يسامحه على اللي هو هيعمله. وفجأة بيطلع بيرسي بندقية التخدير وبيصيب ميجو برصاصة مخدرة. وبعد شوية بنشوف ميجو تاني وهو بيجري من الشرطة اللي بتطارده، وللأسف بتقدر الشرطة إنها تمسكه المرة دي. ولكنهم بعدها بيتفاجئوا لما بيكتشفوا إن هو مش كائن يتي حقيقي، وإنهم مسكوا بيرسي اللي كان لابس البدلة التنكرية بتاعت كائنات اليتي اللي كان هو مديها لبريندا علشان يصوروا الفيديو. ومن ناحية تانية بيفوق ميجو من أثر المخدر وبيقول لفريقه إن بيرسي ضربه ببندقية التخدير علشان يهربه ويروح هو يشتت الشرطة. وبنرجع تاني لبيرسي بعد ما الشرطة قبضت عليه واللي بيتهموه بتخريب المدينة، ولكن بيرسي ما بيكونش فارق معاه كل ده، وبيفضل يبص من بعيد على ميجو وفريقه بيكون فرحان لأنهم بخير. وساعتها بيفضل ميجو وفريقه باصين على بيرسي وهما بيشكروه كلهم لأنه السبب في إنقاذهم. وفي الوقت ده بيمسح بيرسي كل الصور والفيديوهات اللي صورها الكائنات اليتي، وده علشان ما حدش من البشر يشوفهم ويأذيهم. وبعد فترة بنشوف ميجو وهو واقف بيتكلم مع سكان القرية بتاعته وبيحكي لهم على اللي حصل، واللي بيقول لهم إنه كذب عليهم علشان يحميهم من البشر اللي كانوا بيطاردوا أجدادهم زمان، وبيعرفهم إن البشر كانوا بيقتلوهم زمان لأنهم كانوا معتبرينهم وحوش وبيخافوا منهم. وبيكمل ميجو كلامه بيقول لهم إن الحل إنهم يعيشوا وسطهم زي الأول، وإن هم بكده هيعرفوا إنهم مش وحوش ولا حاجة. فبيوافقوا كل سكان القرية على كلام ميجو، بيكونوا متحمسين جدا. وفعلا بيوقف حارس الأحجار مصنع الدخان وبيشيل كل الغيوم اللي حوالين الجبل، وأخيرا بينزلوا كل كائنات اليتي مع ميجو من على الجبل. ولكنهم وقتها بيتفاجئوا بعدد كبير من الشرطة وهم واقفين علشان يحاربوا كائنات اليتي. ولكن فجأة بيظهر بيرسي من وسط سكان المدينة وبيروح ينضم لكائنات اليتي، وبعدها بتنضم له بريندا هي كمان، وبيقولوا لهم ان كائنات اليتي مسالمين جدا وانهم مش وحوش زي ما هم متصورين. فبيتأثروا باقي سكان المدينة وبينضموا لهم. وفي المدينة بيقدر ميجو انه يرتبط بميتشي، واخيرا بتنتهي الحرب وبيعيشوا البشر وكائنات اليتي مع بعض في حب وسلام. فيلم مامز. فيلمنا النهارده بيبدأ في الماضي وبنشوف سباق للعجلات الحربية، وبنشوف المتسابقين كلهم وهم بيحاولوا انهم يسبقوا متسابق معين ولكنهم ما بيقدروش. وساعتها بيتفقوا كل المتسابقين على المتسابق ده وبيفضلوا كلهم يضايقوه بيحاولوا انهم يوقعوه ولكنهم ما بيقدروش. وفعلا بيفوز المتسابق ده، ولكن فجأة بتتكسر العجلة بتاعته وبيقع المتسابق ده من عليها وبيموت. وبنروح بعدها لوقتنا الحاضر وبنشوف عالم الآثار اللي اسمه سيلفستر، وهو بيكتشف واحدة من المقابر الأثرية في مصر، واللي بيكون مثبت الكاميرا بتاعته وبيتكلم مع الجمهور وبيقول لهم انه دخل مقبرة الأميرة نفر علشان يكشف عن الموميا بتاعتها. وفعلا بيدخل سيلفستر مع المساعدين بتوعه وبيفتح التابوت بتاعها، ولكنه بيتفاجئ لما بيلاقي انه تابوت فاضي. ولما بيبدأ سيلفستر يترجم النقوش والرسومات اللي على التابوت من بره واللي على جدران المعبد، بيعرف منها ان موميا الأميرة نفر موجودة في مدينة المومياوات. وبيفضل سيلفستر ماشي ورا النقوش والرسومات لحد ما بيعرف ان في مدينة كاملة عايشين فيها المومياوات. ومن ناحية تانية بنروح لمدينة المومياوات، وهناك بنشوف شاب اسمه توت وهو قاعد بيوقع للمعجبين بتوعه. وساعتها بنعرف ان توت كان متسابق مشهور جدا وانه كان دايما بيفوز في مسابقات العجلات الحربية، وعشان كده ليه معجبين كتير. وبعد ما توت بيخلص توقيع للمعجبين بتوعه بيدي الحاجات بتاعته لاخوه اللي اسمه السخم، وبيطلب منه انه يروح للبيت علشان هو احتمال يتاخر على ما يجيب كل طلبات البيت اللي هم محتاجينها. وفعلا بيروح توت علشان يشتري طلبات البيت، واثناء ما بيجي توت يعدي الطريق بتخبطه بنت بالعجله الحربيه بتاعتها وبتفضل تتخانق معاه، ولكنها ما بتعرفوش هي مين وبتسيبه وبتمشي. وبنعرف بعد كده ان البنت دي تبقى الاميره نفر بنت الفرعون، اللي اول ما بتروح للقصر بتفضل تغني بصوت عالي. وساعتها بتجيلها المساعده بتاعتها اوسي وبتزعق لها وبتقول لها ان مفيش اميره بتغني، وان اللي بيغنوا دول بيكونوا بس الخدم وصناع الترفيه، ولكن الاميرات ما بيعملوش كده. فبتقول لها نفر انها مش هتعمل كده تاني، وبتطلب منها ما تقولش لوالدها انها كانت بتغني علشان ما يتضايقش منها. وبعد ما بتخلص نفر اللي كانت بتعمله بتلبس الزي الملكي بتاعها وبتنزل علشان تقابل والدها الفرعون، واللي بيعرفها ان النهارده هيتم اطلاق مراسم اختيار زوج ليها، وهي انهم هيطلقوا طائر العنقاء في السماء وان هو اللي هيختار لها الزوج المناسب ليها. لكن وقتها بيظهر على نفر انها مش موافقه، وبتقول لوالدها ان هي مش عاوزه تتجوز دلوقتي لانها لسه صغيره وعاوزه تحقق حاجات كتير لسه في حياتها. فبيرد عليها الفرعون وبيقول لها انها الاميره وان ده قدرها وواجبها تجاه المملكه. وبالرغم ان نفر بتكون حزينه ومش مقتنعه بكلام والدها الا انها بتوافق في الاخر. وفعلا بتبدا مراسم اختيار زوج للاميره نفر، وبيطلق الفرعون طائر العنقاء ناحيه المدينه علشان يختار العريس المناسب للاميره. وبيفضل طائر العنقاء ماشي في المدينه، وبيكونوا مساعدين الفرعون مراقبينه بالتلسكوب بتاعهم. وفي الوقت ده بيكون سخم قاعد بيلعب مع التمساح بتاعه بالقرص الدوار،
واللي بيغلط وبيرميه بعيد، وساعتها بيخبط القرص الدوار ده في طائر العنقاء وبيوقعه على البيت بتاعهم. ووقتها بيقولوا مساعدين الفرعون ليه ان طائر العنقاء خلص اختيار عريس الأميرة نفر. وفي الوقت ده بيتفاجئ توت ان في حراس جايين علشان يقبضوا عليه وبيودوه لقصر الفرعون. واول ما الأميرة نفر بتشوف توت بتفتكر ان ده هو نفس الشخص اللي خبطته بالعجلة بتاعتها، وبتقول انه شخص غريب وانه مش من مستواها لانه مجرد متسابق عجلات حربية. وساعتها بيقول لهم توت ان هو كمان مش موافق على الجواز من الأميرة لانه مش مناسب وانها لازم تتجوز أمير زيها. لكن مساعدين الفرعون بيقولوا له ان مراسم اختيار العريس ده شيء مقدس، وان القانون بيقول ان لو ما وافقش عليه هيكون عقابه انهم يقتلوه. فبيخاف توت جدا وبيوافق انه يتجوزها. وساعتها بيديله الفرعون علبة فيها خاتم الجواز اللي هيقدمه لنفر يوم الفرح. وبعد ما بياخد توت الخاتم بيروح يتكلم مع نفر وبيعرفها انه مش موافق على الجوازة دي، وان هو عنده معجبات كتير وانه لسه عاوز يعيش حياته. فبتقول له نفر ان هي كمان مش موافقة لكنها مضطرة انها توافق علشان والدها ما يتضايقش منها. وبعدها بيمشي توت وبيروح يقابل اخوه سخم وبيعرفوا انهم عاوزينه يتجوز الأميرة نفر. فبيفضل سخم يضحك عليه وبيقول له ازاي اختاروه، هو شخص بيكره الالتزام والمسؤولية. فبيرد عليه توت وبيقول انه مش فاهم اي حاجة، لكن كل اللي هو فاهمه ان الخاتم اللي معاه ده لو ضاع او حصل له اي حاجة الحراس هيقتلوه. وساعتها بيطمنوا سخم وبيقول له انهم لازم يحافظوا عليه في مكان آمن. وفعلا بيوصلوا هما الاتنين لمكان السرداب المهجور اللي توت مخبي فيه الجواز بتاعته، وبيحطوا الخاتم في دولاب جوه السرداب. ومن ناحية تانية بنروح لعالم الأحياء وبنشوف سيلفستر اللي بيدخل للسرداب اللي بيوصلهم لمدينة المومياوات بمساعدة الروبوت بتاعه اللي بيقدر انه يوصل لمكان الخاتم. وساعتها بيفرح سيلفستر بيه جدا وبيأمر الروبوت بتاعه انه يفجر المكان. وساعتها بيسمع توت صوت الانفجار فبيرجع تاني بسرعة علشان يطمن على الخاتم، لكنه وقتها بيتفاجئ لما بيلاقي المكان كله متدمر. وساعتها توت بيفهم ان في حد من الأحياء هو اللي عمل كده، وبيقول لأخوه سخم انه لازم يرجع لعالم الأحياء علشان يرجع الخاتم. فبيرد عليه سخم وبيقول له ان ده خطر جدا وانه ممكن يجيب خاتم تاني مكانه. فبيقول له توت ان ده خاتم ملكي وانه هدية من الفرعون نفسه، وان الفرعون لو عرف ان الخاتم ضاع منه ممكن يعدمه. وساعتها بيقول سخم لتوت انه لازم يروح معاه والا هيقول للفرعون انه ضيع الخاتم. فبيضطر توت انه يوافق، وفعلا بيتحركوا هما الاتنين علشان يروحوا لعالم الأحياء وبيقدروا انه يعدوا من البوابة. وبيروح توت لاخوه سخم وبيحذره من انه يقرب من اي ضوء ابيض لان الضوء ده بيبين ان هما مومياوات وبيظهر حقيقتهم. وبعدها بيخرجوا هما الاتنين من المقبرة وبيشوفوا منطقة الأهرامات، وهناك بيكون موجود بعثة استكشافية ومجموعة من العلماء. وبيشوفوا سيلفستر وهو بيحط الخاتم في واحد من الصناديق اللي معاه. وبيقول سيلفستر للمساعدين بتوعه ان الخاتم ده هيكون اهم قطعة في افتتاح المعرض بتاعه. ووقتها بيستنى توت وسخم لما مساعدين سيلفستر يحطوا الصناديق في العربيات، وبينزلوا بسرعة علشان يركبوا معاهم ويرجعوا الخاتم. وبيفضلوا هما الاتنين في العربية لحد ما بتوصل للمينا، وهناك بيستخبوا في واحد من الصناديق علشان محدش يشوفهم. لكن وقتها بيتشيل الصندوق ده وبيتحط على مركب مسافرة لإنجلترا. ولما بيطلعوا توت واخوه سخم على السفينة بيكونوا خايفين ومش عارفين يتصرفوا ازاي لحد ما بيسمعوا صوت حد جاي عليهم. فبيستخبوا بسرعة علشان يهاجموا الشخص اللي جاي ده، لكنهم وقتها بيتفاجئوا لما الباب بيتفتح وبيكتشفوا انها الأميرة نفر، وبيكونوا مستغربين وجودها هنا. ولما بيسألوها هي هنا بتعمل ايه ما بترضاش تقول لهم، وبتسألهم هم اللي هنا بيعملوا ايه، وبتتهم توت ان هو هربان علشان ما يتجوزهاش. فبيرد عليها سخم وبيقول لها ان توت ضيع خاتم الجواز بتاعهم وانهم هناك علشان يجيبوه. فبتقول نفر لتوت ان كده ممكن تحصل مصيبة كبيرة لو الخاتم ده مرجعش، وعلشان كده بتقرر انه تساعده انه يلاقي الخاتم. وبيفضلوا كلهم يحاولوا انهم يفتحوا الباب لكنه للاسف ما بيكونش بيفتح غير من الناحية التانية. وبعد شوية بتوصل المركب لإنجلترا وبيكونوا كلهم فاكرين نفسهم في مملكة بابل او في المملكة الرومانية. وبعدها بيشوفوا سيلفستر وبيعرفوا ان هو ده الشخص اللي سرق الخاتم، وبيقرروا انهم يمشوا وراه وبيستنوا لما سيلفستر يركب العربية مع المساعدين بتوعه. فبيروحوا كلهم يستخبوا في صندوق العربية علشان محدش يشوفهم، وبيفضلوا مراقبين سيلفستر. وساعتها بيشوفهم مجموعة من الناس وبيفضلوا يصوروهم، وبيكون عاجبهم التنكر اللي هم عاملينه ده لحد ما الضوء الابيض بيظهر حقيقة انهم مومياوات. فبيترعبوا الناس منهم وبيسيبوهم وبيجروا. وبعدها بيشوفوا كلهم اعلانات لعرض فرعوني في المسرح، فبيقرروا انهم يروحوا علشان يدوروا هناك على الخاتم. وفعلا بيروحوا للمسرح، وهناك بيدخلهم المخرج مع الممثلين اللي لابسين زي الفراعنة، وبيقول لهم انهم لازم يظهروا على المسرح بسرعة. ووقتها ما بتكونش نفر فاهمة هو بيعمل كده ليه، وبتفضل تقول له انها الأميرة نفر. فبيضحك المخرج عليها وبيقول لها انه عاجبه تقمص الشخصية بتاعتها. وفعلا بيدخلوا كلهم على المسرح وبيفضلوا يغنوا، وبتفرح نفر جدا انها اخيرا هتقدر تغني من غير ما حد يمنعها. وفعلا بتفضل نفر تغني، وبيكون المايسترو متضايق جدا لانها خارجة عن النص اللي هم متفقين عليه، لكنها بتفضل تغني وبينبهروا بيها كل اللي موجودين في المسرح. وكمان بتقدر تاخد الخاتم اللي كان مع ممثلة من اللي كانوا موجودين في العرض، لانها بتبقى فاكرة ان هو ده الخاتم الاصلي اللي بيدوروا عليه، لكنه للاسف بيكون خاتم مزيف. واثناء اللي بيحصل ده بيكون سيلفستر قاعد بيتفرج
بيتفرج على العرض المسرحي ده، ووقتها بيلاحظ العلامة اللي على جسم نفر، وبيعرف إن محدش هيعمل العلامات بالإتقان ده إلا لو كان فرعون بجد، وبيفهم إن دي موميا حقيقية وإنها هربانة من مدينة المومياوات علشان تدور على حاجة هنا. وبعد ما العرض بيخلص بيمشوا توت ونفر وسخم وبيحاولوا يهربوا بسرعة بعد ما افتكروا إن هم كده أخدوا الخاتم. ووقتها بيقابلهم راجل غريب اسمه إد، وبيقول لهم إنه مستعد يوصلهم في المكان اللي هم عاوزينه، وفعلا بيركبوا كلهم معاه. وبيفضل إد يتكلم مع نفر وبيقول لها إنه سمع صوتها وإنه عجبه جدا، وإن هو كمان مستعد يعمل لها ألبوم ويكون هو المنتج بتاعها. ولكن توت بيتدخل وبيقول له إنهم عندهم حاجات أهم ولازم يرجعوا لوطنهم في أسرع وقت. فبيقول إد لنفر إنها لو غيرت رأيها في أي وقت ممكن تكلمه، وبيديها الكارت بتاعه. وبالليل بتقعد نفر تتكلم مع توت وبتقوله إنها بتفكر ما ترجعش تاني لوطنها، لأنها حاسة هنا إنها ممكن تغني وتحقق حلمها من غير ما يكون عليها أي قيود، علشان هي الأميرة أو بنت الفرعون، وإنها هنا هتكون حرة وهتعمل اللي هي عايزاه. وأثناء ما هم بيتكلموا بتبدأ الدنيا تمطر، وساعتها بيقرروا إن هم يرجعوا لإد علشان يفضلوا عنده لحد ما المطرة تخلص. وفعلا بيروحوا لإد اللي بيرحب بيهم وبيخليهم يباتوا عنده لتاني يوم. ومن ناحية تانية بنشوف سيلفستر وهو ماسك بردية قديمة وبيقول للمساعدين بتوعه على الأسطورة اللي بتحكي عن الأميرة نفر وعن الخاتم بتاع جوازها اللي ضاع منها، وإن معنى إنها موجودة دلوقتي في عالم الأحياء إن الأسطورة دي حقيقية وإنها رجعت علشان تاخد الخاتم ده. وفي تاني يوم بنشوف إد وهو بيتكلم مع نفر وبيقول لها إنه هينتج لها ألبوم غنائي وهيتكفل بكل مصاريفها لأنه مؤمن بموهبتها، لكن المشكلة إن الهدوم اللي هي لابساها هي وتوت مش مناسبة جدا، وإن هما محتاجين هدوم جديدة، وعلشان كده بيديهم كارت البنك بتاعه علشان يروحوا يجيبوا هدوم جديدة. وفعلا بيروحوا كلهم يشتروا هدوم من المول وبيكونوا مبسوطين جدا من التجربة دي، وبيرجعوا لإيد اللي بيساعدهم وبيسجل أغاني النفر اللي بمجرد ما بتنزل بتنتشر جدا وبتحقق ملايين المشاهدات. وفي الوقت ده بنشوف سيلفستر وهو بيتفرج على الأخبار واللي بيشوف نفر في التلفزيون وبيقول إنه أخيرا عرف مكانها. ومن ناحية تانية بنشوف توت وهو قاعد بيتكلم مع نفر واللي بعد ما بيخلص كلام معاها بيسيبها وبيدخل ينام. وبنشوف بعدها نفر وهي واقفة في البلكونة، ولكن فجأة بيجي سيلفستر وبيسيبها بسهم منوم وبيخطفها هو والمساعدين بتوعه. وأول ما توت بيشوفهم بيجري وراهم بسرعة علشان ينقذ نفر ولكنه ما بيلحقهمش. وبيظهر بعدها توت وهو حزين جدا ومش عارف يتصرف ازاي. وساعتها بيقول له إيد إن العربية اللي خطفت نفر عربية معروفة لأنها تابعة لمتحف مشهور اسمه متحف قرنابي، واللي بيكون متحف تابع لعائلة سيلفستر. وبنروح بعدها للمتحف ده وبنشوف سيلفستر وهو بيتكلم مع نفر واللي بتكون مربوطة في الكرسي، وبيقول لها إنه كان ناوي يخلي الخاتم بتاعه هو أهم اكتشاف عنده في المتحف ويفرجوا للناس يوم الافتتاح، لكن الموضوع دلوقتي مختلف وإنه هيخلي الناس تتفرج على الأميرة نفسها بدل ما تتفرج على الخاتم بتاعها. وفي الوقت ده بيكون توت قدر إنه يوصل للمتحف، وهناك بيتضايق جدا لما بيلاقي إنهم كاتبين على لوحة التعريف بتاعته إنه كسب 100 سباق بس. وبيقول توت إن هما في الحقيقة أكتر من 112 سباق، وبيدخل بعدها علشان يدور على نفر، ولكن للأسف بيقدر سيلفستر هو والمساعدين بتوعه إنهم يقبضوا عليه هو كمان. وفي الوقت ده بيكون سخم قاعد قلقان على أخوه توت اللي راح ينقذ نفر ولسه مرجعش، وساعتها بيقرر سخم إنه يروح بنفسه للمتحف ده علشان يدور عليه. وفعلا بيعمل كده وبيقدر سخم إنه يوصل لتوت ونفر، وبيفضل مستني لحد ما الحراس يتشغلوا عنهم، وبيدخل سخم وبيقدر إن هو يحررهم وبيطلب منهم يهربوا معاه بسرعة. ولكن كمية المخدر اللي توت ونفر أخدوها بتكون كبيرة وما بيبقوش قادرين يمشوا، فبيفضل سخم يشجعهم وبيحاول إن هو يحركهم بسرعة قبل ما سيلفستر يرجع، ولكنهم للأسف بيتأخروا وبيرجع سيلفستر هو والمساعدين بتوعه وبيشوفوهم. وساعتها بتهاجم نفر بسرعة على واحد من الحراس وبتضربه وبتوقع المسدس من إيده وبترميه على سيلفستر. وفي الوقت ده بيدخل إيد وبياخد هو طلقة المخدر وبيقع على الأرض، فبيشيلوا توت وبيهرب بيه، وبيفضلوا كلهم يجروا بسرعة وبيروحوا يركبوا أتوبيس علشان يهربوا بيه. وبيحاول سخم إنه يسوق الأتوبيس بسرعة وبيخرج سيلفستر وبيجري وراهم بالعربية. وفي الوقت ده بتفضل نفر تشجع توت إنه يسوق هو لأنه كان متسابق وعارف هيقدر يخليهم يهربوا إزاي، لكن توت بيقول لها إن هو بقى بيخاف من السواقة من بعد الحادثة اللي تسببت في موته، فبتفضل نفر تشجعه أكتر لحد ما توت بيقرر إنه يتغلب على خوفه وبيبدأ يوجه سخم وبيقول له يعمل إيه لحد ما بيقدروا إنهم يهربوا من عربية سيلفستر بعد ما بيوقعوه على مركب في المية. وبعد شوية بيكون إيد فاهم كل حاجة وبيقول لهم إنهم لازم يرجعوا لوطنهم في أسرع وقت، وبيعرفهم إزاي يركبوا الطيارة وبيحجز لهم أقرب تذاكر طيران متجهة لمصر. ولكن وقتها بنكتشف إن سيلفستر هو كمان حاجز طيارة وراجع على مصر ومعاه المساعدين بتوعه. وأخيرا بيرجعوا توت ونفر لوطنهم مرة تانية، ولكن بيفضل كل واحد فيهم عايش لوحده بعيد عن التاني. وبعد أيام بيجي فرد من حراس الفرعون وبيقوله إن في أحياء هجموا على المدينة ومعاهم وحوش حديدية. وفعلا بنشوف سيلفستر هو والمساعدين بتوعه هم راكبين جرارات وجايين علشان يقتحموا مدينة المومياوات. وبيقول واحد من مساعدين سيلفستر إن هم هيدوروا على الأميرة، ولكن سيلفستر بيرد عليه وبيقوله إن هم ما بقوش محتاجين للأميرة خلاص، وإن هم هياخدوا الفرعون مكانها لأن الفرعون هيشد الناس تتفرج
عليه اكتر. وفعلا بيدخلوا كلهم للقصر بتاع الفرعون، ووقتها بتتدخل نفر وبتحاول انها تحارب سيلفستر علشان تحمي الفرعون، ولكن بيقدر سيلفستر انه يطيرها بعيد وبيخطف الفرعون وبيمشي. وفي الوقت ده بيروح ساخم لاخوه توت وبيعرفه اللي حصل، فبيقول له توت ان الاميره نفر اكيد مش هتحتاج لواحد زيه هو اللي يحميها. فبيرد عليه ساخم وبيقول له ان نفر في خطر وانها بتحارب الوحوش الحديديه لوحدها. فبيقرر توت انه يروح لها بسرعه علشان يساعدها، وفعلا بيوصل توت في الوقت المناسب وبيقدر انه يوصل لنفر اللي بتركب معاه العجله الحربيه بتاعته. وبيفضلوا يطاردوا سيلفستر لحد ما بيقدر توت انه يوصل لسيلفستر، وبيفضلوا هما الاتنين يتخانقوا. وفي الوقت ده بنكتشف ان الطريق اللي هما ماشيين عليه عباره عن منحدر، وانهم كده هيقعوا من مسافه كبيره جدا. وبتكون وقتها نفر لسه مربوطه في العجله الحربيه اللي مربوطه في الجرار، فبيروح لها توت بسرعه وبيقدر انه يفكها، وبيرمي نفسه مع سيلفستر علشان ينقذ نفر اللي بتفضل تنادي عليه علشان ما يعملش كده، لكنه بيقول لها ان ده الحل الوحيد علشان ينقذ مدينه المومياوات. وفعلا بيقعوا هما الاتنين من على المنحدر، وساعتها بتنزل نفر وبتفضل تدور على توت وهي حزينه على موته، لكنها وقتها بتتفاجئ انه ما ماتش وانه قدر انه يمسك في حافه المنحدر. فبتنقذه نفر وبتطلعه وبتكون مبسوطه جدا ان هو لسه عايش، وبتاخده وبيروحوا هما الاتنين للفرعون وبيقولوا له ان هما موافقين على الجواز ومستعدين يعيشوا مع بعض طول عمرهم. فبيقول لهم الفرعون ان حتى لو طائر العنقاء ما كانش راح ناحيه بيت توت بارادته، ففي النهايه القدر كان كاتب لهم ان هما يتجمعوا تحت اي ظرف. واخيرا بيتجوزوا توت ونفر، وبيعمل لهم الفرعون فرح كبير، وبيكونوا كل سكان المدينه فرحانين بيهم. وبكده نكون خلصنا قائمه افضل الافلام الانيميشن اللي قدرت تتفوق على افلام ديزني. ما تنساش تعمل لنا سبسكرايب لقناه موفي ستوري وتقول لنا رايك في كومنت. وبس كده، سلام.